شحال راه من البركة؟ 35. عطاوك ولا البيع؟ عطاوك 35. البيع مازال بعد شوية. وانت غادي تشري؟ الا كتب الله على لا. ان شاء الله ان شاء الله. هو هضر معاه هضر. 30 ونص، وهذوك 29، هذوك سداس، وهذوك رباعية، وهذوك 6. وراه هذه البايه. هذيك رباعية، هذوك سداس. بصح الحوش هايوي اعطيني 100 هايوي هامو اعطيني 100. وكاين البيع؟ كاين البيع. او نساعدوا المسكين، انا ما نساعدوش. ربي يبارك فيك ان شاء الله. عجبتك؟ عجبتك السلعة؟ عجبتك السلعة؟ الله يبارك، كاين خير خير ربي. اللحم كاين، السلعة راها تبارك الله خير. اللي ما بغاش يشري. ها شريت العيد مازال. وعجبك السوق اليوم؟ لا مليح اليوم، راه مليح ما راهش حامي. اليوم السوق راه مليح اليوم. هنا نقص نقص بزاف، نقص راه ناقص 500 ولا 600 في الراس. لا بالنسبة للاسواق الاخرين نقص مليح. دوك راه غاية. الله يبارك الله يبارك. انا نعرف والله، كنا نقول لك والله ما كان غير كيفيات. هاو 52 يقول عندي المستوى بعثها، شوية بيدك تشريه بيدك ولا.